السلام عليكم، اهلا الغاليات، كي راكم دايرين؟ نتمنى كاع تكونوا غاية وبخير ولاباس وفي صحة جيدة. الف الف مبروك لكاع الامهات اللي ريحوا وتهنوا من الاختبارات، من stress، من الضغط. شنقول لكم يا البنات، كان اسبوع والله مرهق وكان فيه التعب بزاف، بصح الحمد لله كل شيء هون في وجه وليداتنا. ان شاء الله يا ربي غير يفرحونا بنتائج يكونوا شابين، هيا ويعوضونا بعد شوية من داك التعب تاعنا. حنا درنا اللي علينا والباقي على الله، باقي على ربي ان شاء الله وصاي. وعلى جهد التلاميذ، كل واحد ونسبه الذكاء تاعه. كاين الام تتعب وتقري ولادها وتطيح وتنوض، finalement الاولاد ما يركزوش، ما يجيبوش نتائج شابين. معليش معليش حبيبتي، ما تضغطيش على ولادك، ما ديري لهمش هما تاني la pression. كل واحد ونسبه الذكاء تاعه يا اختي، كل غريان على حسب جهده ومقدوره و l'intelligence تاعه. المهم حبيباتي، صباح النور وصباح الخيرات والبركات، جمعه طيبة مباركة. جيت نطلع لكم بهذا الفيديو وبديتها معاكم قهوتي يا شيرات، نط ناشطة، شنقول لكم الله يبارك عليا. درت لهم المبسس هيا والقريوش تاني كنت خادمتها من قبل، ما شاركتش معاكم الوصفة parce que déjà راني حاطت لكم انواع واشكال تاع القريوش. هنا شوفوا لي الجو ما شاء الله يا البنات، الجو راه الشباب يهبل، ما راهش البرد كيما كنا في الايامات اللي فاتوا، ايامات باردين. هاد الايامات راهي سميشه زعما تاع خرجه تاع دودير، مع راهي جاية العطلة وكاع كو غير الحال يقعد لنا كيما هكا يا اختي. كرهنا من داك التبربير والكوفيرطا وكل شيء مبلع، نبغوا السرحرح، نبغوا التواقي محلولين، نبغوا النشاط الحيوية، راكي تعرفي حبيبتي. المهم كيما راكم تشوفوا البنات، نبدو في الروتين تاع اليوم. بديتها اعزكم الله بالتجفاف والتسياق، هيا ونكملوها في رحبه البنات حتى السهرة مع وليداتي. تشوفوني شحطيت شحضرت لهم. المهم زعما كينا نبدلوا لهم الساعة بساعة ونعوضوهم في دوك الايامات تاع التعب والزقا والتنقريش، راكم تعرفوا زعما كينا مساكين والله عندهم ماكله قريص وماكله ومخبط زعما، بصح هما تاني ماشي ساهلين زعما، كي تشوفي من جهة واحدة اخرى يستاهلوا، خليهم السكتي. المهم تزيريهم ويجيبوا نتائج شابين، هما العطلة جاية جاية واللعب جاي جاي. المهم الشيرات كما قلت لكم درت لهم سهره خفيفة، قلشتهم وصاي، هذه هي. ايا والعطله راهي جايتنا كما قلت لكم البنات، راني ناوية ان شاء الله، قلت راني خارجه، راني رايحة لواحد المشوار باذن الله، ان شاء الله نفوتها غاية، ندي معايا وليداتي، ما نديهمش والله ما راني عارفه، الله اعلم على حسب الظروف. المهم نشارك معاكم كل شيء لحظة بلحظة، ومن بعد نقول لكم ان شاء الله وراني رايحة نفوت les vacances تاوعي تاع الشتا. المهم البنات كيما راكم تشوفوا كملت اعزكم الله مع التسياق، شفتوا الصاله ولا تبقص. جيت هنايا درت لهم شوية طعام سفه، ما عندي كان لديك المرقه، نكذبش عليكم البنات، نبغي هكا طعام سفه، نبغيه باللبن والزبيب simple تاع بكري. خاطر اللي فاتت درتها لهم بالحلوه، هذيك الحلوة تاع اللوبيا هيا، واليوم كان متوفر غير الزبيب، على حساب كل نهار وبركته. والطعام البنات انا كيش نبغيه، نبغي من الغليظ، انا السفه نبغي الغليظ، هاد الطعام الخشين كيما يقولك ما نبغيش هذاك المتوسط. المهم الشيرات افطرنا وراحوا صلاو الجمعة وقيلنا، وراحوا شارك معاكم البارح شوجدت لهم في السهرة حاجات بسيطة وصاي. جابلنا القهوة السكر كيما شفتوا، هيا وجابلنا الشامية بارك الله فيه، والله لا شابه البنات جات في وقتها، بصح ما تقهويناش بها. جابلنا ال jus هيا، كنت باغي ندير لهم les tartelettes للسهره، كان عندي كلش، كان خاصني غير هذيك البيض الدهان la vanille راكم تعرفوا. هنا البنات راني وجدتهم، شوفوا ما شاء الله كي جاو dorés ويتقانوا شوية البنات، يتفتوا وحدهم، كنت زيري على الحبة غير شوية بصباحتيك تتفتت. جاو على مزيناتهم البنات، وخدمت crème pâtissière خليتها تبرد، هيا وجبت هذيك la poche à douille هذيك البنات باش نبوشيهم، هيا والتزيين خفيف ظريف، تزيين عادي و ça y est simple. هنايا البنات ça y est درت هذيك la crème في la poche وروحو نبوشوهم في رحبه. شوفوا الشيرات كان فايت ولدي مسكين، جا قال لي ماما العشاء مازال، قلت له مازال، ارواح تجابك ربي، ارواح شد لي تليفون، قال لي حسيني support. شوفوا يا الشيرات الهضرة كي دايرة، قال لي راكي حسيني support انايا نقعد نصور شاد لك التليفون. قلت له ما عنديش الوقت باش نشري هذاك ال ring light، معليش شيرات. المهم كما راكم تشوفوها راني بوشيتهم هيا. وشوفوا البنات ما نشكر لكمش الوصفة تاع هادو les tartelettes، شنقول لكم. يدوبوا هشيشه خفاف ريشه. خاطر الجاية ان شاء الله البنات نشاركهم معاكم، parce que علاه هذه الوصفات تسحقوها بزاف، السهرات الرمضانية، ديروهم ganache chocolat، ديروهم ب les fruits، تعرفوا يجوا علامة، ولا sucre glace لا والو، غير بالسكر العادي ويخرجوا شابين وهشاش. هذه هي البنات. شوفوا انايا من الفوق كانت عندي غير الكراميل، درت لهم الزيكزاك بهذيك la sauce caramel. هيا والبنات لو كان يكون كاين البنان ولا هكا les fruits متوفرين ديروهم مع هذيك la crème، يجوا قوة في البنه. انا خدمت هذوك les tartelettes الصغيرين و les tartelettes الكبار البنات. هادو الصغيرين كيما راكم تشوفوا درت لهم شوية تاع ال pistache من فوقه، هيا وهذيك الشامية اللي جابها لنا قبيلة من مور الجمعة البنات، درتها لهم كيما هكا في هذا ال papier مع شوية تشينه مع هذيك الكرتونه تاع ال jus، والحمد لله يا ربي. شوفوا كيما هكا درت لهم السهرة، ريحنا. وتاني كان جايب لهم الكوكا وال nougat، راكم تعرفوا مع الوالد تاعي وكاع مع بابا. هيا ريحنا كاع، درنا فيها برادتي وقعدنا وسهرنا تفرجنا، والحمد لله اللي ريحنا وسولاجينا من هادوك les compositions، الحمد لله يا ربي. ان شاء الله ربي يوفق وليداتنا. وهذا هو الحاضر، هذا هو الموجود، القناعة في القلب يا البنات. وسمحوا لي على الخطرة اللي فاتت حطيت لكم هذاك الفيديو، والله يا البنات اللي كنت vraiment كيما نقولوا ça va pas، وكان ال moral تاعي طايح وكاع، c'est pour ça بغيت نفضفض ونحكي معاكم. donc رانا خواتات ورانا كيما نقولوا عشرة بيناتنا ونحسوا ببعضانا، c'est pour ça يا البنات بغيت نخرج ونحكي لكم شكاين في قلبي، ونشكركم بزاف على تعليقاتكم، على دعمكم، على التفاعل تاعكم، على كلامكم الطيب. صحيتو يا البنات، والله العظيم في هذاك le moment صح ما كنتش مليحة وفت في période sensible، بصح والله كي قعدت نقرا في تعليقاتكم فرحت من قلبي، وكيما نقولوا تشجعت وقلت نواصل. بصح ما كنتش نحط لكم les vidéos parce que راكم تعرفوا الاختبارات وكاع، وان شاء الله العودة بقوة. نتمنى برك منكم يا البنات فضلا غير عاونوني بهذاك ال j'aime والتعليقات، وتهلوا لي في رواحكم، والسلام.